المهم الشباب، كيف ما تتشوفوا، هذه هي اللعيبة ديال التصويت. هذه اللي فيها الخضر هي اللي فيها ال instruction، كيفاش تعمر الورقه، وهادو هما الاسئله. كيف ما تتشوفوا، اي واحد بغيتي تختارو كتماركيه مزيان. وهذه هي الورقة من اللور. عاوتاني هنا شي قوانين، واش بغيتيهم يدوزو ولا لا، حتى هما اللي بغيتيه كدير yes ولا no. من بعد ما كتسالي التصويت ديالك، كتعمر الورقة ديالك. هنا كيف ما تتشوفوا، نصور لكم على الناس كيفاش تيصوتوا. كيف ما تتشوفوا، كل واحد اوف الصندوق ديالو تيصوت على راحته. فاش كتسالي، كيف ما قلت لكم، تتاخذ الورقة ديالك و تتاخذها لهاد خونا اللي هنايا. كيف ما تشوفوا، ما تيشوفها ما والو. هاد ال machine اللي قدامنا تتلوح فيها الورقة ديالك، تدخلها، تتسكانيها وتتمشي بحالاتك. يعني خاصك.